في هذا الفيديو راني باقي نقدم تحية كبيرة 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 للاخ علاء اللي هو اوفى مناصر، اوفى مناصر كاس بلا منازع يا اخي، اوفى مناصر لمولوديه البيض. هو اللي كان منظم الحية، هو اللي كان يدير لكم هو اللي كان ينسق كما يقولوا، هو اللي شغل، هو اللي عطاني هاد l'idée، قال لي بلي ودي نهار الجمعة راه راح تخلط، راح تزهى وصح زهينا، وقال لي بلي راح تزهى روح دير فيديو. ايوا جاي درت فيديو، شكرا. بصح شتي قبل ما نبدو الفيديو كاينه واحد الحاجة اللي vraiment قاصتني بزاف، ما كانش داعي لهذاك العنف. والله يا جماعة ما كان داعي لهذاك العنف، لا قاعدين يطاوعوا وقاعدين يتهرسوا، والله ما يهضر. ان شاء الله يا ربي ما تعاودش وصاي العنف، اختكم من العنف في الملاعب يا اخي، راك تضرب كاش واحد ضرب. يا الجزائريين لازم الراس يطير، يا انتم البيضيين لازم الراس يطير. المهم ندخلوا في ال vlog، واللي ما رانيش ما هدرتش فيه بزاف، يعني كنت نصور déjà في الستاد، ما كنت تهدر ما تسمعش، هاي كنت كنصور وصافي، مادام ما راحيش تشوفوني نهضر من دروك ما راحيش تزيدوا تشوفوا. ديالنا، في زكريا الراس ديالنا. كان هذا هو ال vlog تاع اليوم، ان شاء الله يكون عجبكم. ما تنسوش ديروا j'aime، abonner، تبارطاجيو، abonner في la chaîne الزوجه، j'aime في la page فيسبوك، خلطوها يا جماعة، انستغرام، فيسبوك، انستغرام راني دايما نحط les stories، تبعوني. ميرسي.